Bonjour les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هاد لا فيديو غادي نديرو اكزرسيس اللي درت لكم على لي زاكسيون دو بروفي كاع لي غالاسيون ديال اللي هضرنا عليهم في الفيديو اللي قبل من هذا. اللي ما شافوش غنخليلو لو لين هنايا الفوق باش يرجع يشوف لي غالاسيون اللي غنخدمو بهم واللي غنحتاجوهم في هاد ليكزرسيس. نبداو على بركة الله. هنا عندي اكزامان ديال سيسيون دو ديسمبر 2017 ديال بروفيسور خالد بالخطوط. هنايا قال لك تريتي لي كا سويفون. هادشي هذا متعلق بلا فالور فيتور لا فالور اكتواليزي داكشي. هادشي ساهلين وهادشي هو اللي كيديروا معكم البروف في الاول. ما غاديش نبدا به، بغيت نبدا بداكشي اللي صعيب باش عاد نرجع ندير داكشي اللي ساهل. ماشي اللي صعيب، غير اللي كيدخلوا فيه الناس بزاف، ماشي قضيه صعيب، ما هو راه كلشي ساهل. المهم نبداو. هنايا عندي في لا كيسيون 4 en 31/12 le bilan de la société DACO se présente comme suite. كيجي اول حاجه كيعطينا في ليكزامان ولا ليكزرسيس كيكون عندي واحد لي زانفورماسيون. كتكون عندي بيلان فيه كابيتال، شحال الكابيتال، كومبوزي داكسيون دو نومينال. كيعطينا هذه هي لا فالور نومينال. كيكون راه لاكسيون كيكون فيها 3 فالور، سوا لا فالور نومينال سوا لا فالور ديميسيون والكور. هنايا اول حاجه لقينا هي لا فالور نومينال، ها هي 100 درهم. وعرفنا الكابيتال ديال هاد ليكزرسيس ديال ان هو شحال. ريزيرف ليغال، نمشيو للريزيرف ليغال. عندي ريزيرف ليغال 600,000. تعطيني غوبور انوفو كتب ليا اونتر بارونتيز نيجاتيف. دونك شنو تعني لي هذه؟ كما شرحت لكم في لا فيديو اللي قبل، انا عندي دي بيرت ديال ليكزرسيس بريسيدون، ديال ليكزرسيس اللي كان عندي العام اللي فات خرج منه واحد لي بيرت، ما عنديش واحد الربح. دونك عندي واحد الغوبور انوفو اللي هو نيجاتيف. ما واخا ما دايرش لينا اون سكرين نيجاتيف، مي راه كاتب لينا راه بلي نيجاتيف، يعني هذه راه ce sont des pertes. وعندي واحد الريزيرف فاكولتاتيف وكور بورسي افون اوغمونطاسيون دو كابيتال، وها هو لو كور كيما قلت لكم هو لو بري ديتيرميني بار لو مارشي. هنا راه كيعطيه كيكون عندنا معطي راه سميتو باينه ديتيرميني بار لو مارشي، ميمكنش نتا تحدو، راه il est déterminé par le marché. وهنا دي زانفورماسيون تيجي كيقولوا لينا واش عندنا دي زوغمونطاسيون ولا دي ريدكسيون دو كابيتال اولا شنو. نقرا وغادي نتبعو دقه دقه. après avoir étudié la situation, le conseil d'administration convoque une assemblée générale extraordinaire en mars 1+1. قال لك داروا واحد l'assemblée générale extraordinaire في العام ديال 1+1. ceci se prononce favorablement sur les propositions suivantes. قال لك قرروا شنو غادي ديروا. اول حاجه اول نقطه دايرينها لكم هي réduction des capitaux pour absorber les pertes reportées des exercices antérieurs. نعاود réduction des capitaux يعني نقص لي الكابيتال ديالي pour absorber les pertes reportées des exercices antérieurs. قال لك غادي ندير واحد الريدكسيون دو كابيتال، يعني غنقسم الكابيتال اللي عندي على ود اش باش نحيد هذوك لي بيرت، هذوك الخسائر اللي كانوا عندي في العام اللي فات لي زيكزارسيس انتيريور. غادي ترجعوا معايا نتوما تقولوا مع راسكم شكون هما هذوك لي بيرت اللي كانوا عندي في لي زيكزارسيس انتيريور. فين هنا انايا عندي في هذا البيلون هذا شكون هما لي بيرت. واش الكابيتال سي ان بيرت؟ لا. واش لا فالور نومينال هي سي اون فالور داكسيون يعني ما عندهاش علاقه بلي بيرت. ريزيرف ليغال واش سي ان بيرت بور moi؟ لا سي ان ريزيرف. ريزيرف فاكولتاتيف لا. لو كور لا. شنو اللي بقى؟ غوبور انوفو. قالوا لينا غوبور انوفو نيجاتيف، يعني بما انه نيجاتيف كما شرحت لكم راه سي ان بيرت ديال ليكزارسيس انتيريور. يعني شنو هو داك الكابيتال؟ يعني هما شنو في هاد الجمله شنو بغاو يقولوا لينا؟ ان نشد هذاك الكابيتال ديالي ونحيد منه هاد الغوبور انوفو، نحيد منه هاد لي بيرت. دابا انا كنقرا غير ليكزارسيس باقي ما بديت الكوريجي، مي كنشرح لكم كيفاش تقرا ليكزامان ديالكم.
ابري النقطه الثانيه شنو بغاو يديروا في هذيك شنو ديسيداو في هذيك لاسامبلي جينيرال اكسترا اوردينير انهم من بعد ما يديروا ديك الريدكسيون دو كابيتال اللي هي هذه من بعد ما يديروا الريدكسيون دو كابيتال يجيو عطينا نقطه اخرى اش غادي يديروا غيديروا اوغمونطاسيون دو كابيتال par incorporation des réserves facultatives suivie d'une augmentation de capital. شنو قالوا لينا هنا قال لك غادي يدير واحد l'augmentation نمشيو دقه قال لك augmentation de capital par incorporation des réserves يعني غيزيدوا في الكابيتال باش بلي ريزيرف وإينا ريزيرف قال لك ريزيرف فاكولتاتيف يعني يزيدوا الكابيتال يعني كابيتال جديد باش يزيدوا بهاد لي ريزيرف فاكولتاتيف اللي عندي هنايا ها هي 1500 ريزيرف فاكولتاتيف. مزيان دابا حتى لهنا تبعوا هاد الترتيب الاول قال لك غادي ينقصوا من الكابيتال يديروا ريدكسيون دو كابيتال باياش بلي بيرت من بعد قال لك يزيدوا الكابيتال بالريزيرف فاكولتاتيف. مزيان نمشيو شنو هي ليطاب الثالثه suivi d'une augmentation des capitaux par souscription en numéraire من بعد ما يديروا l'augmentation de capital par هذوك لي ريزيرف فاكولتاتيف غيديروا augmentation اخرى وحده اخرى ديال الكابيتال بايش هاد المره par souscription en numéraire يعني يديروا augmentation par des actions nouvelles يزيدوا des actions nouvelles des actions nouvelles de même nominal sont émises successivement et réservées aux actionnaires anciens d'actions gratuites résultant de l'incorporation des réserves facultatives aux apporteurs de numéraire qui souscrivent au prix de 200 dirhams par 8000 actions nouvelles. هنايا كما قلت لكم نرجعوا الفيديو الاولاني اللي هضرت لكم راه عندي لاكسيون عندها جوج ديال لي دروا سوا دروا دو سوسكريبسيون سوا دروا داتريبيوشن. هنايا في النقطه الاولى ملي هضروا لينا قالوا لينا غنزيدوا الكابيتال باغ انكوربوراسيون دي ريزيرف يعني نزيدوا كابيتال بهذوك لي ريزيرف شنو غتكون عندي هنايا غادي نعرف بالي انا عندي واحد لو دروا داتريبيوشن كما شرحت لكم دروا داتريبيوشن وقتاش كيكون عندي ملي تكون عندي لوبيراسيون ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال باغ انكوربوراسيون دو ريزيرف دونك ملي تكون عندي هاد لوبيراسيون ديال هاد لوغمونطاسيون بالريزيرف كيخصني نعطي لهادوك لي زونسيين اكسيون نعطيهم واحد لو دروا اللي كيتسمى دروا داتريبيوشن. وهادشي علاش عطيني هاد لانفورماسيون كيقول لي aux actionnaires anciens يعني هادوك لي زاكسيون قدام اللي عندي خاصني نعطي داكسيون غراتويت ريزولطون دو لانكوربوراسيون دي ريزيرف فاكولتاتيف نعطيهم واحد لي زاكسيون غراتويت ريزولطون دو لانكوربوراسيون يعني من خلال هذيك لوبيراسيون ديال لانكوربوراسيون دي ريزيرف فاكولتاتيف انني نزيد الكابيتال بريزيرف فاكولتاتيف خاصني نعرف بلي راه كاينين واحد الناس قدامين عندي دوك لي زاكسيون قدام خاصني نعطيهم واحد لو دروا داتريبيوشن. ابري عطاني واحد النقطه اخرى قال لك aux apporteurs de numérique qui souscrivent au prix ديال 200 درهم pour 8000 actions nouvelles. هاد لانفورماسيون بايش متعلقه بهذوك l'augmentation des capitaux par souscription en numéraire يعني souscription en numéraire شنو تنفهم منها انها augmenter le capital par des actions nouvelles يعني انا تنزيد في داك الكابيتال بهذوك لي زاكسيون جداد كنشري دي زاكسيون وحدين اخرين. ملي كنشري دي زاكسيون وحدين اخرين يعني خاصني الفالور دي ميسيون ديالهم هي هذه 200. راه هنا ديما تنرجع نهضر على لي زانفورماسيون اللي عطيتكم في الفيديو اللي قبل. لا فالور دي ميسيون قلت لكم راه هي ما بين لي فالور ديال لي زاكسيون ها هي ديال لا فالور دي ميسيون ديال هذوك لي زاكسيون نوفيل اللي عندي 8000 يعني غنفهم انايا من هاد لانفورماسيون اللي عاطيني انني غادي نشري 8000 اكسيون بالثمن ديال 200 باش ندير ديك اوغمونطاسيون دو كابيتال. داكوغ دابا نمشيو لاول كيسيون قالوا لينا calculer le montant de la réduction des capitaux et le nombre d'actions existant après cette première opération. هنايا كنمشي على حسب لا كيسيون اللي قال لي هو قال لي غتحسب ليا المونطون ديال القيمه ديال ريدكسيون دو كابيتال
القيمه باش هبط الكابيتال، باش هبط الكابيتال. ما بغاش ليا ديك المونطون ديال مورا ما درت ريدكسيون دو كابيتال، لا هو بغى القيمه ديال انا باش غادي نهبط الكابيتال، بغى يشوفني واش فاهم ولا لا. نمشيو نرجعو ليكزامان ديالنا ونشوفو حنا باش هبطنا لي كابيتال. كما قلت لكم اول نقطه قرروا اتفقوا عليها هذيك لاسامبلي جينيرال اكسترا اوردينير، انهم يديروا واحد ريدكسيون دو كابيتال، انهم ينقصوا من الكابيتال. وقلت لكم باش قرروا انهم ينقصوا داك الكابيتال بلي بيرت. وشنو هما هادوك لي بيرت؟ هما الغوبور انوفو نيجاتيف اللي هو 3500,000. مزيان، يعني هاد القيمه هادي هي اللي بغاو يديروا بها الريدكسيون دو كابيتال، وهي نيت لا ريبونس ديال لا كيسيون اللي طالب مني. كالكولي لو مونطون دو ريدكسيون دو كابيتال، وراه قلت هنا كالكولي لو مونطون دو لا ريدكسيون دو كابيتال، مي راه غير بحال سي ان بيج وصافي، انت ما تحسبهاش. هي اصلا راه ديجا عندك معطيه شنو هو هذاك لو مونطون اللي نقصي به الكابيتال ديالك، اللي هو هذاك لو روبور انوفو ديال 3500. يعني انت غادي تكتب له في لا كوريكسيون لو مونطون دو ريدكسيون دو كابيتال سي لو روبور انوفو ايغال 3500,000. ما غادي زعما ما كاينش شي حساب في هذا لو مونطون دو ريدكسيون دو كابيتال. مي الا طلب مني في لا كيسيون ديال ليكزامان ماشي لو مونطون دو ريدكسيون دو كابيتال، سمعوني مزيان، قال لي كالكولي لو مونطون دو كابيتال après réduction de capital. نحسب ليه الكابيتال جديد، هو باغي الكابيتال جديد من مورا ما درت الريدكسيون دو كابيتال. شنو هو يكون عندي لو كابيتال جديد ديك الساعات؟ يكون عندي لو كابيتال après réduction de capital. شنو هو il est égal شنو égal داك الكابيتال اللي عندي في ليكزارسيس. نرجعو نشوفو شنو هو الكابيتال اللي عندي. 6000 ها هي، غنحط 6000 ما تحط اصفر تماك، وغادي نقص منها داك لو مونطون دو ريدكسيون دو كابيتال. ها هو لو مونطون دو ريدكسيون دو كابيتال، هو موان داك الغوبور ا نوفو لي نيجاتيف، وهو هذاك لو بير باش يعطيني لو كابيتال ابري ريدكسيون. واش فهمتوا شنو الفرق ما بين كابيتال ابري ريدكسيون؟ يعني انا باغي نعرف الكابيتال الجديد اللي عندي من مورا ما هذيك الريدكسيون تكون عندي، من مورا هذيك القيمه اللي غادي نقص منها الكابيتال شنو هو الكابيتال الجديد ديالي. باش نعرف الكابيتال الجديد غادي نشد الكابيتال القديم اللي هو 6000 ونقص منه داك المونطون اللي نقص منه دوك لي بيرت اللي هما غوبور انوفو يعطيني كابيتال جديد. مي هنا ما طلبش مني الكابيتال ابري ريدكسيون، طلب مني المونطون باش غادي نقص داك الكابيتال. المونطون باش نقص الكابيتال هو الغوبور انوفو، هما هادوك لي بيرت اللي عندي. ها هما اني دابا جاوبت على نص ديال لا كيسيون الاولى. نمشيو نكملو لا كيسيون. قال لك et le nombre d'actions existantes après cette première opération. تبعوا معايا شنو قال لك لو نومبر داكسيون اكزيستانت، يعني شنو هما هاد لي نومبر داكسيون اللي هيوليو ابري سيت اوبيراسيون. سيت بروميير اوبيراسيون شنو هي البروميير اوبيراسيون؟ هي لوبيراسيون ديال ريدكسيون دو كابيتال. يعني ملي تكون عندي الريدكسيون دو كابيتال يولي عندي كابيتال، يعني يولي عندي كابيتال جديد، ينقص ليا الكابيتال اللي كان عندي. هذاك ملي غادي ينقص بغيت نعرف شنو هما لي نومبر داكسيون جداد اللي يكونوا فيه، حيتاش هنايا عندي 6000 الكابيتال، راه هاد 6000 هادي كانوا فيها واحد لي زاكسيون، مي ملي نقص منهم غوبور نوفو نقص منهم هاد لي بيرت وعطاوني واحد لي كابيتال اللي جديد، راه يولي عندي واحد ديك الساعات واحد لي زاكسيون خاصني نحسبهم. دونك شنو غادي ندير باش نحسب هاد لي نومبر داكسيون après cette opération. Après cette opération يعني بغا يعرف النومبر داكسيون après l'augmentation de capital شنو هما هادوك لي زاكسيون جداد اللي يكونوا عندي.
كما تعرفوا شنو هي القاعده اللي كنت عطيتكم فيديو اللي قبل. الكابيتال كيساوي النومبر ديال لي زاكسيون فوا لا فالور نومينال. اللي ما شافش الفيديو يرجع يشوف هذوك لي غلاسون اللي عطيتكم وصافي. غادي ندير كيسيون عاديه مات وصافي اللي هي النومبر داكسيون غادي كتساوي ليا هاد الكابيتال وهاد لا فالور نومينال نجيبها هنايا نقسمها على كندير الكابيتال نقسم على لا فالور نومينال غير المات هنايا نومبر داكسيون ايغال كابيتال سور لا فالور نومينال. الى لاحظتوا معايا هنا كتبت لكم الكابيتال 1. شنو هاد الكابيتال 1؟ هو الكابيتال 0 موان غوبور ان نوفو. علاش درت لكم الكابيتال 1؟ هنايا كابيتال 1 هو هذاك لي كابيتال الجديد اللي يكون عندي من مورا ما نقص هذاك لي بيرت. وشنو هو الكابيتال الجديد اللي عندي؟ كيفاش نحسب انايا واحد الكابيتال ابري واحد الريدكسيون؟ غندير الكابيتال اللي كان عندي ها هو داير عندي فيه زانفورماسيون ديال السلاف وغادي نقص منه غوبور ان نوفو ديال 3500. هادو كان عندي فيه زانفورماسيون انايا غير ترجمت هذيك الجمله اللي كاتب ليا. قال لي تكون عندك بغي في هذيك لاسامبلي جينيرال مين تشافوا كذا قال لك بغاو يديروا واحد الريدكسيون دو كابيتال بلي بيرت نقصوا عليهم لي بيرت. يعني كابيتال جديد سميتو واحد، سميت كابيتال جديد واحد سي 1 كيساوي سي 0 داك الكابيتال القديم اللي كان عندي نحيد منه داك لي بيرت. ها هو دابا كابيتال جديد اللي يكون عندي. وهذا الكابيتال الجديد هاد سي 1 هما اللي بغاو يعرفوا ليه النومبر داكسيون شحال فيه من اكسيون. هاد الكابيتال الجديد راه هما قال لك نومبر داكسيون ابري سيت اوبيراسيون. داكشي اللي مشيت درت انا طبقت داكشي اللي بغاو ابري سيت اوبيراسيون. يعني ابري لوبيراسيون ديال ريدكسيون دو كابيتال ها انا درتها. ها هي حسبت سي 1 يعني ابري ريدكسيون نقص داكشي اللي نقص عطاني الكابيتال. وهاد الكابيتال خاصني نعرف ليه النومبر داكسيون. كيفاش نعرف ليه النومبر داكسيون؟ بهاد لا غولاسيون هادي نشد الكابيتال اللي هو سي 1 ونقسمو على لا فالور نومينال. ها هو الكابيتال اللي انا باغا نعرف ليه شحال لي نومبر داكسيون اللي فيه ونقسمو على لا فالور نومينال اللي ديجا عندي في اكزرسيس. ها هي لا فالور نومينال 100 وغادي تعطيني النومبر داكسيون شحال عندي من اكسيون في هذا الكابيتال هذا سي 1. هي صافي هاني خرجت لي النومبر داكسيون. هنايا انا جاوبت على لا كيسيون الاولى اللي عندي. عطيتهم لو مونطون ديال ريدكسيون دو كابيتال بشحال نقص ليا بشحال خاصني نقص هذاك الكابيتال ديالي. من بعد قالوا لي عرفي لي شنو هما النومبر داكسيون ديال الكابيتال الجديد اللي يولي عندي. يعني ابري سيت اوبيراسيون هنايا لوبيراسيون ديال ريدكسيون. يعني شنو هو الكابيتال اللي يكون عندي هو سي 0 مون غوبور ان نوفو. ها هو الكابيتال الجديد. دونك شنو هو النومبر داكسيون ديال هذا الكابيتال الجديد؟ ان ناخذ هذا الكابيتال نقسمو على لا فالور نومينال وبحال هكا نكون جاوبت على لا كيسيون ديالي. نكمل ساليت دابا مع لا كيسيون الاولى. نمشيو بي. قال لك كالكولي لو مونطون دو كابيتال ابري اتريبيسيون غراتويت داكسيون. بغا مني دابا نحسب ليه المونطون ديال الكابيتال من مورا اتريبيسيون غراتويت داكسيون. بغاو يعني بصيغه اخرى بغاو يعرفوا شنو هو الكابيتال الجديد من مورا ما غادي تكون عندي لانكوربوراسيون دي ريزيرف. اتريبيسيون غراتويت داكسيون كيقصدوا بها l'opération ديال l'augmentation de capital par incorporation de réserve. يعني بغاو يعرفوا شنو هو هذاك الكابيتال الجديد من مورا ما غادي تكون عندي مورا ما نزيد في داك الكابيتال باش بداك الريزيرف فاكولتاتيف. غنشوفوا كيفاش غادي نحسبوه. نرجعوا نمشيو لا كوريكسيون نكتبوا ليه لو مونطون دو كابيتال ابري اتريبيسيون غراتويت ونحطوا C2.
سميتو سي دو، يعني هو الكابيتال. شنو هو الكابيتال الجديد؟ من مورا ما غادي نزيد دابا في لانكوربوراسيون دي ريزيرف. انا راه بحال شي استوار كنعاودها لكم، حيت راه داكشي غادي يكون متسلسل. بروميير اوبيراسيون كان عندي الكابيتال انتقل ليا من سي 0 لسي 1. ها هو دابا هذا هو الكابيتال الجديد اللي ولا عندي، هو اللي غنبقى خدامه به في هاد من بعد في لي كيسيون الاخرين. ابري اللي قالوا لي شنو هو الكابيتال ابري اتريبيسيون غراتويت، ولا عندي واحد الكابيتال، يعني كنعرف راسي نحسب واحد الكابيتال جديد سميتو سي 2. شنو هو سي 2؟ غيكون عندي هو سي 1 بلس ريزيرف فاكولتاتيف. حيت هما شنو قالوا لي؟ قالوا لي في لانفورماسيون، نرجعوا لي زانفورماسيون، قالوا لي غادي نزيدوا الكابيتال بانكوربوراسيون دي ريزيرف، يعني نشدوا الكابيتال القديم اللي عندي ونزيد عليه الريزيرف فاكولتاتيف. كنمشي على حسب داكشي اللي قالوا لي. هادشي باش بغاو يزيدوا الكابيتال، بغاو يزيدوا الكابيتال بغيزيرف فاكولتاتيف، ما سوقيش نزيد لهم الكابيتال بغيزيرف فاكولتاتيف. شنو هو الكابيتال اللي عندي؟ هو سي 1، نزيد عليه ريزيرف فاكولتاتيف. ها هو سي 1 شديتو، ها هو نفس المونطون، غنزيد عليه الريزيرف فاكولتاتيف. فين هما لي ريزيرف فاكولتاتيف؟ رجع للبيلون ديال ليكزامان، غادي نلقى ريزيرف فاكولتاتيف 1500، نمشي نحط 1500 ديالي. ها هي تعطيني سي 2 الكابيتال الجديد دابا اللي بغاو هما. كاين اللي غادي يمشي يقول لي هنايا باش يحسب المونطون كابيتال ابري اتريبيسيون غراتويت، غايقول لي غادي ندير في عوض سي 1 يحط لي الكابيتال القديم اللي كان عندي، اللي هو هذا اللي عندي في ليكزيرسيس. يحط يمشي يدير 6000. غنقول لي غلط، علاش؟ غنجاوبكم. نتايا اول اوبيراسيون اي كان عندك الكابيتال ديالك هو 6000، من نتا ديك 6000 راه كانت عندك واحد لوبيراسيون ديال ريدكسيون دو كابيتال، نقصي من ديك 6000 ولات عندك يلا 2500. يعني الكابيتال الجديد اللي ولا عندك ابري هاد لوبيراسيون هو سي 1، ما بقاش سي 0. صافي سي 0 نسيتو، ملي نقص دوك لي بيرت ها الكابيتال الجديد اللي ولا عندي. يعني ملي نجي هنا في لا كيسيون بي ونبغي نحسب المونطون ديال الكابيتال مورا ما تزدت بالغيزير، غادي ناخذ الكابيتال القديم عندي هو سي 1. داكشي باش درت 2500 اللي هي سي 1، ما مشيتش درت سي 0. داكوغ صافي. لقيت دابا لقيت سي 2، لقيت الكابيتال لو مونطون دو كابيتال ابري اتريبيسيون غراتويت، نمشي سي. قال لك كاين لو بري دو دروا داتريبيسيون. مزيان، بغاو مني لو بري ديال دروا داتريبيسيون. نرجعو عاوتاني لي غولاسيون اللي عطيتكم قبل. شنو قلت لكم دروا داتريبيسيون شنو هي؟ كيفاش كتكون؟ ملي تيكون عندي لوبيراسيون ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال باغ انكوربوراسيون دي ريزيرف. مزيان، هما بغاو يعرفوا هنايا دروا داتريبيسيون يعني شنو هما هذاك الحق اللي عند هذوك لي زاكسيون القدامين، خاصني نعطيهم واحد الحق ملي درت هاد لوبيراسيون ديال اوغمونطاسيون دو كابيتال باغ انكوربوراسيون دي ريزيرف. وقلت لكم بلي لا غولاسيون باش نلقى دروا داتريبيسيون il est égal الكور égal x fois دروا داتريبيسيون، وهي نيت اللي نخدم بها. داكشي باش قلت لكم خاصكم تحفظوا هادوك لي غولاسيون مزيان. x قلت لكم هي لو نومبر داكسيون انسيان على لو نومبر داكسيون نوفيل. قلت لكم هنايا الا باقيين عاقلين سوا هاد لي نومبر داكسيون تنحسبوهم، سوا تيكونوا ديجا عندي في التمرين، سوا انا المهم راه كتكون عندي ديك الغولاسيون ديال الكابيتال ايغال نومبر داكسيون فوا لا فالور نومينال، تنجبد لنا لي نومبر داكسيون. نمشيو دابا نشوفوا هنا شنو عندي. نعرف عندي هنا نومبر داكسيون اونسيان. داكور، نمشي نجبد شنو هما النومبر داكسيون اونسيان باش نعرف انايا هاد النومبر داكسيون اونسيان. واش تقولوا لي منين جبتي هاد 250,000 منين جبتها؟ منين عندي هنايا في الا لاحظتوا معايا في هاد لوبيراسيون ديال
ديال l'augmentation des capital par incorporation de réserve. هنايا باش زدت هاد الكابيتال هذا زدتو بالغيزيرف فاكولتاتيف، متفقين معايا؟ شنو هو لو كابيتال القديم اللي كان عندي؟ هو سي ان. دونك ها هو سي ان ياك، كنت ديجا حسبت له واحد لو نومبر داكسيون وعطاوني هنايا نومبر داكسيون، عطاني لي نومبر داكسيون 25000 هي لو نومبر ديال لي زاكسيون ديال الكابيتال سي ان. يعني شنو هما لو نومبر داكسيون اونسيان؟ راهو مانيش 250000 هما هادو، حيتاش انايا ها الكابيتال ديالي جديد، هذا هو الكابيتال الجديد، بغيت نعرف ليه شحال كان عندي في لي زاكسيون قبل ما تكون عندي لوغمونطاسيون دو كابيتال. اش واش نعني بالنومبر داكسيون اونسيان؟ يعني هادوك شنو هما هادوك لي زاكسيون اللي كانوا عندي قبل ما ندير انا هاد لوبيراسيون هادي. نعاود شنو هما النومبر داكسيون اونسيان باش تعرفوا كل حاجه منين كتمشيو تاخذوها. منين انا نجبد انايا هاد لي نومبر داكسيون اونسيان غادي نقول مع راسي باغيين هما لي نومبر داكسيون اونسيان، يعني باغيين هادوك الاعداد ديال هادوك لي زاكسيون اللي كان عندي قبل من هاد لوغمونطاسيون دو كابيتال. يعني قبل ما نزيد هاد 1500 هاد القيمه ديال 2500 ديال هاد الكابيتال سي ان شحال كانت فيها من اكسيون، وانا شحال كانت فيها من اكسيون ديجا كنت حسبتها في لاكسيون اللي قبل. ها هي 250000. غنجي غادي نحط 250. انا لقيت النومبر داكسيون اونسيان. نمشي دابا النومبر داكسيون نوفيل. النومبر داكسيون نوفيل شنو بغاو مني من هاد النومبر داكسيون نوفيل؟ شنو تيعنيو بها؟ تيعنيو بها هما هذاك الشيء اللي زدت. شنو انا زدت 150000 ولا 1500 المهم هاد الغيزيرف فاكولتاتيف اللي زدت شحال فيه من نومبر داكسيون، حيت هو اللي زدت يعني هو لاكسيون نوفيل هو اللي هاد الغيزيرف فاكولتاتيف هو اللي غادي نجبد منه هاد لي زاكسيون نوفيل. كيفاش غادي نجبد من لي زاكسيون نوفيل؟ نخدم نيت بالقاعده ديالي العاديه غيزيرف فاكولتاتيف il est égal valeur nominale نضربها في النومبر داكسيون. اي حاجه بغيت نعرف ليها النومبر داكسيون ديالها غنشد النومبر داكسيون ونضربو في لا فالور نومينال غتعطيني ديك القيمه ديال الغيزيرف فاكولتاتيف ولا ديال الكابيتال اولا اي حاجه بغيت نجبد منها النومبر داكسيون. دونك النومبر داكسيون نوفيل يكون عندي هو غيزيرف فاكولتاتيف نقسم عليه لا فالور نومينال. ها الغيزيرف فاكولتاتيف هادشي اللي زدت هادشي اللي نوفيل عليا غادي نقسم عليه لا فالور نومينال اللي هي 100 تعطيني 15000. هادو هما النومبر داكسيون نوفيل. متفقين؟ انا غادي نعاود حتى هادشي كيغلطوا فيه الناس بزاف. كاين اللي غيمشي يدير هاد النومبر داكسيون اونسيان ما عرفتش شنو غادي يقول ليه فراسو ياخد ديال سي زيرو ولا يبقى تالف يقول منين غنجيب انا النومبر داكسيون اونسيان. خاصو يعرف بلي هاد لي نومبر داكسيون اونسيان كيقصدوا بها شحال هي العدد ديال دوك لي زاكسيون قبل ما تكون عندي هاد لوبيراسيون ديال augmentation de capital par attribution gratuite ou la par augmentation de capital par incorporation de réserve. يعني قبل ما تكون عندي هاد لوبيراسيون داك الكابيتال اللي كان عندي شحال فيه من اكسيون. وشنو هو الكابيتال اللي كان عندي انايا قبل ما ندير هاد لوبيراسيون قبل ما نزيد هاد الغيزيرف فاكولتاتيف؟ كان عندي سي ان، وهاد سي ان شحال فيه من اكسيون؟ باش نعرف شحال فيه من اكسيون قسم لي على لا فالور نومينال هي 100 غتعطيني 25000 هما النومبر داكسيون اونسيان. بغيت انا دابا نومبر داكسيون نوفيل باش نعرف شنو كيقول لي نومبر داكسيون نوفيل. كاين اللي غادي يمشي يشد هاد سي دو ويقسمها على لا فالور نومينال ويعتبرها هي النومبر داكسيون نوفيل. لا، هو بغى يعرف النومبر داكسيون نوفيل غير داكشي اللي زدتي نتايا اللي هو هادشي اللي زدتيه بغى يعرف شحال فيه من اكسيون نوفيل صافي. ما بغاش يعرف القيمه ديال هذه كامله حيت هذه راه داخل فيها النومبر داكسيون اونسيان وزدتي عليه النومبر داكسيون نوفيل باش يعطيك هذا الكابيتال هذا. اما هو اللي بغى هاد ها هو الكور ديالي 225 كور بورسي وصافي. دابا نمشي نحسب
غير الكالكولاتريس دابا يبقى الحساب لقيت كاع لي زانفورماسيون بقى لي دروا داتريبيسيون هو اصلا اللي كنقلب عليه ايغال الكور غنقسمو على هاد اكس هادي الكور هو 225 كما عطينا في لي زانفورماسيون على اكس هي 5 على 3 هي 5 على 3 تعطيني دروا داتريبيسيون هي 135 وبحال هكا غادي نكون جاوبت على لا كيسيون. الا لاحظتوا معايا داكشي غادي متسلسل على حساب لي زوبيراسيون اللي كيكونوا هنا عندكم في ليكزارسيس تلقاو لي كيسيون ديالهم حتى هما متسلسلين. الاول عطانا هضر لينا على سميتو هذا ريدكسيون دي كابيتال في لا كيسيون جا قالك عطيني لو مونطون دو ريدكسيون دي كابيتال اي لو نومبر داكسيون اكزيستون. من بعد كانت عندي اوغمونطاسيون دي كابيتال باغ انكوربوراسيون دي ريزيرف جا طلب منا شنو هو هاد لي كابيتال مورا ما درتي هاد لوبيراسيون ديال لوغمونطاسيون دو ريزيرف كابيتاتيف. من بعد عطاك البري داتريبيسيون عطاك تحسب ليه البري دو دروا داتريبيسيون شنو هو الثمن ديال داك لو دروا داتريبيسيون مورا ما درتي هاد لوبيراسيون ديال اوغمونطاسيون دو كابيتال باغ attribution gratuite. دابا نكملوا لي كيسيون باينين غيكونوا متعلقين بلوغمونطاسيون الثانيه بهاد سويفي دو اوغمونطاسيون دو كابيتال باغ سوسكريبسيون او نيميرير اصلا هي اللي بقات. اما لي دو اوبيراسيون الاولين ديال ريدكسيون ديال لوغمونطاسيون دو ريزيرف كابيتاتيف راه خدمنا ليهم كاع داكشي اللي خاصو يتخدم. قالوا لينا هنايا كاين لو بري دو هادي ديجا شفنا عليها calculer le montant du capital après l'opération de souscription en numéraire. دابا بغاو الكابيتال جديد من مورا ما درنا l'augmentation de capital بهادوك لي زاكسيون نوفيل بهادوك لي سوسكريبسيون en numéraire بهادوك الفلوس اللي زدنا اللي هي اكسيون نوفيل. هادوك لي زاكسيون نوفيل اللي زدناهم رزناهم ولكن هما بغاو ملي زدتيهم انت شحال عطاتك الكابيتال هذا هو بغاو لو مونطون دو كابيتال ابري هاد لوبيراسيون. كيفاش غادي نمشيو نبقاو غادي نجي لو مونطون دو كابيتال ابري لوبيراسيون دو سوسكريبسيون شنو هو. انا فين وصلت هنايا في السميه ديال هاد لي كابيتال اللي سميتهم في اول اوبيراسيون كانت عندي سميت الكابيتال ديالي جديد سي 1 من بعد سي 2 ها هو يعني هذا هو الجديد اللي كان عندي ماشي اللي كان عندي اللي دابا عندي سي 2 هذا هو الكابيتال ابري هاد لوبيراسيون هادي. يعني انا باغي الكابيتال ابري لوبيراسيون ديال سوسكريبسيون سميه سي 3 كيساوي شحال يساوي ليا هو سي 2 بلس لو مونطون دو سوسكريبسيون اون نيميرير. كي اللي يقول لي درتي سي 2 شنو هو الكابيتال القديم اللي كان عندي هو هذا الكابيتال اللي كان عندي مورا هاد لوبيراسيون هذا اللي قديم. يعني كنعاودها عندك شي حد يقول لي راه الكابيتال القديم اللي عندك هو هذا مثلا لا هذا راه ديجا داز من بزاف ديال لي زوبيراسيون وعطاني وبقى عندي هاد الكابيتال هذا سي 2 حيت هاد سي 2 كيفاش انا اصلا لقيتو حتى درت واحد لوبيراسيون ديال ريدكسيون عطاتني سي 1 وهاد سي 1 هادي باش تعطيني سي 2 درت لوبيراسيون ديال اتريبيسيون غراتويت دونك الكابيتال الجديد اللي ولا عندي هو هذا. يعني بالنسبه ليا باش نلقى ملي تكون عندي اوبيراسيون اخرى ديال لوبيراسيون دو سوسكريبسيون شنو الكابيتال اللي يكون عندي جديد باش نلقاه هو داك الكابيتال القديم عندي هو سي 2 زيد عليه المونطون ديال سوسكريبسيون نيميرير يعني زيد عليه دوك لي زاكسيون اللي انا درت جداد اللي انا غادي نشريهم جداد. شنو هما هادوك لي زاكسيون اللي انا نشريهم جداد هما هادو هما ديجا عاطينا هنايا في ليكزامان شحال من اكسيون نوفيل غادي يشري هذاك السيد هي 8000 اكسيون نوفيل دونك 8000 اكسيون نوفيل نضربها في لا فالور نومينال اش يعطيني لو مونطون ديال لو سوسكريبسيون اون نيميرير. داكوغ ملي دابا لقيت هاد لو مونطون لو سوسكريبسيون اون نيميرير دابا هما هنايا عاطينو بطريقه غير مباشره يعني حنا خاصنا نقلبوا على داك المونطون باش انا غادي نزيد داك لو كابيتال ديالي في هاد لوبيراسيون ديال سوسكريبسيون. هنا يلا هو عاطيك لو نومبر داكسيون
نوفيل بشحال هادوك لي نومبر داكسيون اللي تزيد عطيك 8000 مي ما عطيكش لو مونطون دو سوسكريبسيون القيمه ديالها بالدرهم عطيك غير النومبر داكسيون انت خاصك تلقى المونطون باش تلقى المونطون هتشد هادوك لي نومبر داكسيون نوفيل اللي هي 8000 وتضربها في لا فالور نومينال باش يعطيك هذاك المونطون اللي زدتي دونك ملي لقينا المونطون اللي زدنا راه باقي ما جاوبناش على لا كيسيون حنا باغيين الكابيتال ابري لوبيراسيون دو سوسكريبسيون يعني الكابيتال مورا ما زدتي هاد المونطون هذا اللي هو غناخدو سي 2 ها هي كابيتال ديالها المونطون ديالها هو هذا ها هي سي 2 كنا ديجا لقيناها هنايا ها هي سي 2 درنا لها كوبي كولي وزدنا عليها داكشي اللي خاصنا نزيدو اللي هما النومبر داكس هما لي زاكسيون نوفيل هو المونطون دو سوسكريبسيون نيميرير 800000 تعطينا الكابيتال جديد سي 3 وبحال هكا غادي نكونو جاوبنا على لا كيسيون نكملو قالك هنايا كيلي لو بري دو دروا دو سوسكريبسيون راه اوتوماتيكمون باش يقول لك عندي واحد لوبيراسيون ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال بار سوسكريبسيون اون نيميرير ولا بار هي سوسكريبسيون اون نيميرير راه هي نيت اوغمونطاسيون بار دي زاكسيون نوفيل ميم شوز يعني ملي يقول لي هاد لوبيراسيون راه اوتوماتيكمون نعرف السؤال اللي جاي غيكون بغا مني نعرف شنو هو لو بري دو دروا دو سوسكريبسيون كيما شرحت لكم قبل ان كل اكشن عندها واحد لو دروا داتريبيسيون دروا دو سوسكريبسيون دروا دو سوسكريبسيون كيكون عندي ملي كتكون عندي هاد لوبيراسيون ديال لوغمونطاسيون دي نوفيل اكشن دونك كنعرف راسي خاصني نلقى لو بري ديال لو دروا دو سوسكريبسيون لهادوك الناس اللي يشريو هاد لي زاكسيون كيكون عندهم واحد لو دروا كيتسمي دروا دو سوسكريبسيون كيفاش ليكم كنحسبوه من خلال هاد الغولاسيون هادي اللي هي la valeur d'émission plus x fois le droit de souscription x كما قلت لكم هي le nombre d'actions anciennes على le nombre d'actions nouvelles كيفاش نلقى le nombre d'actions anciennes كيفاش نلقى le nombre d'actions nouvelles كما سبق لي وشرحت لكم شنو هي ملي كنسمع النومبر داكسيون اونسيان كنعرف راسي نقول في راسي قبل من هاد لوبيراسيون انا دابا فين خدام لوبيراسيون ديال ابري لوبيراسيون دو سوسكريبسيون هادي هي لا ديرنيير اوبيراسيون كانت عندي مزيان قبل من هاد لوبيراسيون كان عندي واحد لو كابيتال كان عندي سي 2 يعني من خلال هاد سي 2 غنجبد لي نومبر داكسيون اونسيان هادشي اللي بغاو باش نعرف النومبر داكسيون اونسيان خاصني نرجع داك الكابيتال اللي كان عندي قبل من هاد لوبيراسيون يعني ما نرجعش لهذا الكابيتال هذا راه هو كابيتال جديد انا باغا الكابيتال القديم الكابيتال القديم راه هو سي 2 دونك هاد سي 2 نجبد منه النومبر داكسيون ها هو هاد المونطون ديال سي 2 نقسمها على لا فالور نومينال غتعطيني 40000 اللي هي النومبر داكسيون اونسيان بغيت دابا لي نومبر داكسيون نوفيل غادي نقول راسي النومبر داكسيون نوفيل غادي نشوف شحال زدت باش نوغمونطي الكابيتال وديك القيمه اللي زدت منها هي اللي نجبد منها لي نومبر داكسيون شنو هي شنو هو المونطون اللي زدت لو مونطون دو سوسكريبسيون اون نيميرير هاد لو مونطون دو سوسكريبسيون اون نيميرير شحال فيه لي زاكسيون فيه 8000 ها هي 8000 صافي هنا ديجا عاطينا شنو هما لي نوفيل اكسيون اللي زدت شحال هما لو نومبر داكسيون نوفيل يعني لا داعي انني نحسب حتى الا كاع بغيت نحسب هاد 8000 ما رديش البال ولا تلفت بغيت نعرف شنو هما النومبر داكسيون نوفيل غادي نشوف هاد لو مونطون اللي زدت اللي هو 800000 وغادي نقسمها على لا فالور نومينال وتعطيني النومبر داكسيون نوفيل مي لا داعي انني ندير هذا العدد كامل حيتاش هنايا ديجا عاطيني النومبر داكسيون نوفيل ليكزارسيس قالوا لينا هما هادو لي زاكسيون نوفيل عاطينا النومبر داكسيون نوفيل لا فالور ديميسيون فيكم هي القيمه بشحال كنشري داك هاد لي زاكسيون
عطينا هي 200 نمشي ندير هي 200 ها هي 200 والكور ديجا عندي تا هو 225 وماط 225 نقسم منها 200 ونقسمها على 5 تعطيني دروا دو سوسكريبسيون اللي هو 5 وبحال هكا غادي نكونوا جاوبنا على اخر كيسيون اللي هي لو بري دو دروا دو سوسكريبسيون. هذه ما متعلقاش ب هاد الكيسيون 5 ما متعلقاش بهاد ليكزارسيس ديال لي زاكسيون، هذه متعلقه بالفاي دو مارشي من بعد غادي ان شاء الله نهضر لكم عليها. مي اللي خاصكم تعرفوا هو هاد لونشينمون اللي خدمت به دابا وتعرفوا ماشي حتى لونشينمون، تعرفوا لا لوجيك ديال كل حاجه كيفاش جبتها وكيفاش لقيتها. واهم حاجه تحفظوا لي غولاسيون اللي كيما لاحظتوا لي غولاسيون اللي عطيتكم في الفيديو اللي قبل من هذا راه هما اللي خدمت بهم، ما جبت حتى شي حاجه من راسي. كيفاش تحسبوا ضروري كيفاش تلقاو النومبر داكسيون، تعرفوا راه هو لو كابيتال ايغال نومبر داكسيون في لا فالور نومينال، كنأكد لا فالور نومينال. تعرفوا كيفاش تحسبوا غولاسيون ديال دروا داتريبيسيون دروا دو سوسكريبسيون، حيت في لو كا الا كان عندك لوغمونطاسيون دو كابيتال باغ انكوربوراسيون دو ريزيرف كتعرف راسك راه خاصك تحسب دروا داتريبيسيون. ملي تيكون يعني خاصك تعرف راسك شنو هما الغولاسيون باش نحسب دروا داتريبيسيون، خاصني نحفظها. ملي تكون عندي لوغمونطاسيون دو كابيتال par souscription numéraire ou les gouliers augmentation de capital par des actions nouvelles خاصني نعرف راسي خاصني نحسب الدروا دو سوسكريبسيون نعرف الغولاسيون ديالو. ثالث حاجه خاصني نعرفها هي les valeurs des actions، شنو هي la valeur nominale valeur d'émission لو كور باش نعرف كل حاجه فين نخدمها. كيفاش نحسب الكابيتال الجديد كنمشي على حساب لي زانفورماسيون بغا كابيتال من مورا اوغمونطاسيون دو كابيتال بريزيرف، يعني نعرف الكابيتال القديم عندي نزيد عليه الريزيرف فاكولتاتيف. قال لي ريزيرف ليغال دونك راه الكابيتال اللي عندي نزيد عليه الريزيرف ليغال على حسب هما شنو بغاو مني. قال لي عندي واحد لوبيراسيون ديال انني نزيد الكابيتال لي زاكسيون نوفيل، يعني نعرف الكابيتال اللي عندي نزيد عليه داك لي زاكسيون نوفيل. قال لي ريدكسيون نعرف كيفاش نخدم في ريدكسيون. اولا يقول لي مثلا كون قال لي هنايا قال لي اوغمونطاسيون دو كابيتال ولكن ماشي بو ابسوربي لي بيرت. هنا دابا عندي دي غان وهنا يعطيني روبور نوفو ماشي نيجاتيف يعطيني بوزيتيف. دونك شنو هو لوبيراسيون اللي تكون عندي؟ ما تكونش عندي ريدكسيون دو كابيتال ديك الساعه، تكون عندي اوغمونطاسيون دو كابيتال. وهو هنا غادي هنا ملي يحيد هاد نيجاتيف يجي هنايا يقول لنا اوغمونطاسيون دو كابيتال، يعني راه ما بقيناش في ريدكسيون تولي اوغمونطاسيون دو كابيتال، يعني لو مونطون ما تكونش عندي هنا ريدكسيون تكون اوغمونطاسيون دو كابيتال ويكون عندي المونطون ديال روبور نوفو مي بوزيتيف ماشي نيجاتيف. وباش نعرف الكابيتال الجديد ديالي ديك الساعه تندير الكابيتال القديم ونزيد عليه الغوبور نوفو، حيت هاد المره عندي دي غان. انا هنا كنعطيكم غير باغ اكزومبل، راه هادشي كامل كنت شرحتونيش في الفيديو اللي قبل. قلت لكم الا كان عندكم لو غوبور نوفو نيجاتيف راه تكون عندي واحد الريدكسيون دو كابيتال، دونك تندير القديم تنقسم الكابيتال القديم كنقسم منه غوبور نوفو. سينا الا كانت عندي دي غان وكان عندي الغوبور نوفو بوزيتيف عطيني في ليكزارسيس راه تيكون عندي اوغمونطاسيون دو كابيتال اي نو با اون ريدكسيون دو كابيتال. والكابيتال الجديد اللي تيكون عندي هو داك الكابيتال القديم تنزيد عليه هاد المره غوبور نوفو. وحاجه اخرى بغيت نقولها لكم انه يقدر يخلق لكم الترتيب ديال هاد لي اوبيراسيون. مثلا في الاول بدا لينا بالاوغمونطاسيون دو كابيتال باغ انكوربوراسيون دو ريزيرف، ابري يعطيني ريدكسيون دو كابيتال عاد يقول لي الريدكسيون دو كابيتال باغ روبور نوفو، عاد في الاخر يعطيني باغ سوسكريبسيون اون نيميرير. يعني لونشينمون ماشي مهم في لي زانفورماسيون، اللي مهم انني نحترم ان داكشي اللي معطي ليا في ليكزامان، مي راه تيبقى نفس الخدمه نفس اللوجيك نفس الكونسيبت.
غير لي اسونسيال نعرف انا كيفاش نخدم ونعرف شنو معطي في التمرين ونمشي على حساب شنو معطي في التمرين. باش حيت هادو كيكونوا باش نعرف شنو هو الكابيتال الاول، شنو هو الكابيتال الثاني، شنو هو الكابيتال الثالث، ونبقى غادا بالترتيب. ماشي هو يسبق ليا مثلا هنايا في الاول الاوغمونطاسيون دو كابيتال بار اتريبيسيون غراتويت وانا نمشي ندير ليه شي روبور نوفو ولا شي عجب. انا كنمشي على حساب هو شنو طالب مني باحترام دوك القواعد اللي انا حاط. داكوغ دونك بحال هكا غادي نكونوا جاوبنا على هاد ليكزارسيس هذا. هذا اكزامان ديال 2017. نتمنى تكون عجبتكم ليكسبليكاسيون. كيف العاده انا ما فهمتوش شي حاجه خليوها ليا في لي كومونتير. ما تنساوش abonnez-vous, partagez avec vos amis et au revoir à la prochaine vidéo inchallah.